بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نستهل هذه الحلقات المباركة حول القيم بحلقة أولى نحاول أن نسلط فيها الضوء على مفهوم القيم من حيث الدلالة اللغوية والدلالة الاصطلاحية، لأن القيم هي الأساسات وهي البناءات التي تقوم عليها كل المرتكزات السلوكية. وإذا ما حاولنا أن نتبين القيم من حيث دلالتها اللغوية فإننا نجد أن لهذه اللفظة، لفظة القيمة أو لفظة القيم بالمعنى الجمعي، مجموعة من الاشتقاقات الدالة على الاستقامة والاكتمال. فحينما نتكلم عن القوام أو عن الاستقامة أو عن الإقامة، وهي كلها مشتقات من فعل قاوم، فإنها تدل على الكمال. ومن ثم فإن مفهوم القيمة لغويا يمكن أن يدرج ضمنه مجموعة من المفاهيم المكملة التي توضح الكمال والثبات. ومن ثم لم يخرج هذا المفهوم، مفهوم القيمة، عن هذا المحتوى أو عن هذا المصدر كما يقول المناطق. وحتى في اللغات اللاتينية عموما، وخاصة اللغة الإنجليزية واللغة الفرنسية، فإن مفهوم القيمة value باللغة الإنجليزية أو valeur باللغة الفرنسية تعنيان كذلك الاكتمال وتعنيان الثبات إلى حد ما، مما يفيد أن القيمة لغويا هي الاستمرارية في استقامة الشيء. وإذا ما حاولنا أن نستدرج كل المفاهيم أو كل الاشتقاقات، والوقت لا يسمح، كل الاشتقاقات المستنبطة أو المرتبطة بالقيمة، فإنها لا تخرج عن هذا الجانب الكمالي الثباتي الذي يدل على الاستقرار من حيث وجود الشيء في كماله. إذن ولذلك سوف نلاحظ لاحقا إن شاء الله في هذه الحلقة ذاتها أن مفهوم القيمة اصطلاحيا سوف يختلف عن هذا المفهوم اللغوي الدال على الكمال والاستكمال والثبات والاستقرار. إذا تبين من خلال هذا الجزء الأول المرتبط بهذه الحلقة فيما يخص دلالة القيمة لغويا، فإن هناك اختلافا من حيث الدلالة الاصطلاحية. والقيم من طبيعة الحال حينما يتكلم عنها بالمفرد أو الجمع إنما تستقي أهميتها من الدلالة الاصطلاحية، لأننا حينما نتناول القيم في حديثنا اليومي وفي كلامنا العلمي المرتبط بالسلوك والمرتبط بالأخلاق إنما يستقي مفهومه ويرتكز في هذا المفهوم على الدلالة الاصطلاحية. ومن ثم وجب الانتقال بسلاسة من الدلالة اللغوية إلى الدلالة الاصطلاحية. إذن حينما نتكلم عن القيمة اصطلاحيا فما نقصد بها؟ لأن الكثير من الناس حينما يتكلمون عن القيمة قد يخلطون بين القيمة وبين الأخلاق وبين السلوك وبين الموقف وبين الحاجة. إذا مجموعة من المفاهيم ذات الدلالات النفسية أو الدلالات الاجتماعية أو الدلالات السلوكية من حيث الفعل أو الدلالات القيمية الداخلية من حيث المواقف النفسية والاستعدادات، كلها تتداخل فيما بينها في الشيء الذي يجعل مفهوم القيمة اصطلاحيا غير واضح. ولذلك حينما نتكلم عن القيمة اصطلاحيا نقصد بها الاستعدادات الداخلية التي تعد الإنسان لكي يسلك سلوكا ما. وإذا كان هذا الاستعداد الذي يدفع الإنسان للسلوك بمعنى الدافع للسلوك هو الذي يحتل الحيز الأوفر والحيز الأكبر من الدلالة الاصطلاحية للقيمة، فإن القيمة كذلك يمكن أن تفسح لما هو سلبي وما هو إيجابي. لأن الكثير من الناس يتكلمون عن القيم بالمعنى الإيجابي، بمعنى أن القيمة دائما هي إيجابية، وأن القيمة هي السلوك المبتغى، وأن القيمة هي السلوك المفروض أن يكون، وأن القيمة
هي الجانب التفضيلي، في حين أن قد تكون هناك قيم سلبية، ذلك أن الكثيرين لا يرون في القيم إلا الجانب الإيجابي، ويرفضون أن تكون للقيمة دلالة سلبية. والواقع أن القيمة تكتسي هذين الجانبين أو هذين البعدين، البعد السلبي والبعد الإيجابي. فالذي يرى أن القيم التي يتبعها هي قيم إيجابية ويكون مخالفا للآخر، فهذا الآخر يرى أن الجانب سلبي، ومن ثم يصح القول أو يقوم القول الذي بموجبه يبدو الجانب الإيجابي والجانب السلبي للقيمة. ومن ثم لا يمكن اعتبار القيمة دائما تتمينا، لأن هناك التتمين ما نسميه باللغة الفرنسية لا فالوريزاسيون، وهناك التقييم أي إضفاء القيمة على الشيء لفالياسيون. ومن ثم لا يجب أن ننظر إلى هذا التباين القائم أصلا بين التتمين والتقييم. فوصف الشيء بالقيمة معناه تقييم له، وهذه القيمة ليست دائما تتمينا أبدا، فقد تكون تتمينا لشخص ما، ولكن هذا الشخص حينما يكون شخص آخر مخالف له في رأيه أو في سلوكياته، فإن هذه القيمة لا تحمل هذا التتمين، معنى هذا التتمين، وإنما تقييم، ويكون هنا تقييم سلبي. إذا من خلال ما سبق تقديمه تبين أن للقيمة دلالات، وعلى الأقل بينا في هذه الحلقة دلالتين: الدلالة اللغوية والدلالة الاصطلاحية. ومن ثم فالدلالتان أو المعنيان متكاملان، ولا يمكن النظر إلى القيمة من منظور واحد، وإنما يجب الجمع بين المعنيين حتى يستقيم معنى القيمة ويبدو واضحا. في الحلقات القادمة إن شاء الله سوف نبين دلالات أخرى وأبعادا أخرى للقيمة من حيث الدلالة الفلسفية، ومن حيث الدلالة السيكولوجية النفسية، ومن حيث الدلالة الاجتماعية، لنعبر من ذلك إلى معنى آخر ودلالة أخرى للقيمة، وهي الدلالة من المنظور الإسلامي، كيف نظر الإسلام إلى القيم، وكيف عرف المسلمون القيم، وكيف اعتبر المسلمون القيم من حيث الدلالة الفلسفية والدلالة الروحية والدلالة العملية.